بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في حصة واحدة أخرى من تصحيح سلسلة التمارين الأولى اللي عطيتكم، ووقفنا بحول الله وقوته في ليكزارسيس 4. ياك لا بروميير كيستيون، وقفنا في لا بروميير كيستيون واللي عندنا n appartient à n، c'est un nombre entier naturel، ما فيهش الفاصلة وما فيهش الفاصلة سيدي وما فيهش لو سيني موان، ياك ما فيهش الفاصلة وما فيهش لو سيني موان كوم صح حسن. Voilà. Aussi demandé de vérifier la parité des nombres، يعني الزوجية ديال الأعداد. رحنا في السؤال رقم 1 لا باريتي. يعني كنقول لا باريتي كنقصد بها واش بير ولا امبير. وبطبيعة الحال كتذكير من كنقول ان نومبر بير alors elle s'écrit sous forme de 2 cas، ومن كنقول un nombre pair alors elle s'écrit sous forme de 2 cas plus 1. On est s'arrêté C qui est égal à n au carré moins n, ou la plus n plutôt, et on a factorisé n facteur de n plus 1. كي نديرو نحكمو على هذا لو نومبر هذا واش بير ولا امبير. Sachez que n ou n plus 1 ce sont deux nombres successifs، جوج الاعداد متتابعين، ياك الا خدينا n و n زائد 1 غيكونوا جوج الاعداد متتابعين ولا لا؟ كيف ما بغا يكون n. الا كان n باغ اكزومبل 5 شحال غتكون n plus 1 سي 6، ولا كان n 4 شنو غتكون n plus 1 سي 5. alors n sachez que n et n plus 1 deux nombres successifs. مين كنقول دو نومبر سكسيسيف جوج الاعداد متتابعين بالعقل وبالرياضيات، واحد فيهم يكون بير والاخر غادي يكون ان بير. كي سوا هذا بير هذا غيكون ان بير، ولا كان هذا ان بير غادي يكون بير. دونك دو نومبر سكسيسيف فورسيمون واحد فيهم بير والاخر ان بير. صافي دائما واحد بير وواحد ان بير. شنو ما بغا يكون، وهذه قاعده كتبناها في لي بروبريتي اللي طلبت منكم، الريزولتا ديالها سي بير. صافي parce que n ou n plus 1 deux nombres pairs, deux nombres successifs, alors leur produit forcément غادي يكون un nombre pair. انا شايف باللي كاين واحد التلميذ حاضر، ما نتسناهيش يقول لي واش فهم ولا لا باش نزيدوا بحول الله. C'est bon. Alors, مزيان ندوزو la question suivante. Alors là, le nombre suivant. بالنسبة لو nombre suivant عندنا d qui est égal à n au carré plus 5n plus 2. هذا لو نومبر هذا ما فيها بس الا كتبناه سو فورم دو n au carré plus n plus 4n plus 2. شنو درت انا دابا؟ هاد 5n فككتها رديتها هي n زائد 4n. صافي تساوي n au carré plus n غنفاكتوريزي بال n تعطيني n plus 1، وهذه جو في فاكتوريزي بال 2 فاكتور دو n plus لا n facteur de 2n plus 1. هذا c'est un nombre pair بيناها في السؤال اللي قبل، وهذا s'écrit sous forme de 2 fois. Aussi c'est un nombre pair.
والبروبريتي شنو كتقول؟ الا كان عندي بير بلس بير الريزولطا حتى هي غادي تكون بير. شوف مزيان هذا الشيء هذا باش تحاولوا تفهموا. C'est bon. Alors, passons d'abord le nombre suivant. Le nombre suivant à citer, c'est E qui s'écrit sous forme de n au carré plus 3n, n au carré plus 3n plus 1. Alors, de même, n au carré plus 3n, il y a n au carré plus n, plus 2n, plus 1. Je vais factoriser n facteur de n plus 1, plus 2n, plus 1. C'est une propriété le produit de deux nombres successifs est un nombre pair. C'est vrai? C'est une propriété produit de deux nombres successifs. Non? سمحوا لي على الشعة ديال PC. Deux nombres successifs est un nombre pair. Le produit de deux nombres successifs est un nombre pair. وكنعتذر مرة واحدة أخرى على الشعة ديال البيسي في السبورة. Alors, هذا c'est un nombre pair. Plus, هذا c'est un nombre impair. علاش؟ parce que il s'écrit sous forme de 2n plus 1. البروبريتي كتبناها إلا كان عندنا pair plus impair الريزولطا كتكون impair. Et voilà. J'espère نكونوا فهمنا هذا الشيء هذا ان شاء الله بحول الله وقوته. دونك غادي نمسح وندوز للدوزيام كاستيون. Alors, deuxième question. عندنا سيدي باللي A et B deux entiers naturels tels que A أكبر من B. Alors, A appartient à N, aussi B appartient à N, وعندنا A supérieur ou égal à B. قال لك سيدي montrer que si A et B sont de même parité, يعني يا إما بجوج بهم زوجيين أو لا بجوج بهم فرديين. De même parité. A et B de même parité. يعني يا إما يكونوا بجوج بهم زوجيين يا إما يكونوا بجوج بهم فرديين. Deux nombres pairs ou bien deux nombres impairs. Montrer que A plus B et A moins B respectivement A moins B est un nombre naturel pair, est un entier naturel pair. بمعنى قال لك بين باللي إلا جمعتيهم ولا إلا درتي لهم الطرح غادي يعطيك عدد زوجي. ألوغ غادي نديروهم بجوج A plus B. الحالة الأولى يكونوا بجوج بهم دي نومبر بير c'est-à-dire A est égal 2K و B est égal 2 fois K prime. واحد K وحدة أخرى ماشي نفس الكا. هادو راهم بجوج بهم بير. إلا جمعناهم إلا درنا A plus B شنو غتعطيني؟ 2K plus 2K prime تساوي 2 facteurs de K plus K prime. Et voilà, j'ai montré que ça s'écrit sous forme de 2 fois quelque chose. Alors, c'est un nombre pair. À la الأولى اللي بجوج بهم pair, on l'a montré que c'est un nombre pair. Deuxième cas, إلا كانوا بجوج بهم impair, c'est-à-dire الأول A est égal à 2K plus 1
و B est égal 2K prime plus 1. حيت هما قالوا لي de même parité يا إما بجوج بهم فرديين يا إما بجوج بهم زوجيين. Alors, on fait la somme. A plus B est égal 2K plus 1 plus 2K prime plus 1. Le 1 plus 1, c'est 2. Alors, c'est 2K plus 2K prime plus 2. Je factorise 2. Attends, un facteur d'IL K plus K prime plus 1. Ou la forme, c'est en forme d'un nombre pair. Et voilà, on a montré les deux cas, que ça soit juge bihom pair, ou juge bihom impair, la somme ديالهم كيعطينا un nombre pair. بنفس الطريقة ممكن تصوبوا الناقص. صافي؟ بنفس الطريقة ممكن نصوبوا الناقص، ما غاديش نصححها باش نخلي لكم الفرصة تجتهدوا وتعرفوا شوية. داكوغ؟ غنتسنى شوية لي كومونتير ديالكم ونشوف. Alors, pas de commentaire. غادي ندوزو دابا الكيستيون توجور. C'était l'exercice. Étudier la réciproque. Étudier la réciproque, c'est-à-dire غادي نمشيو في العكس. إذا كان la somme ديالهم أو la différence ديالهم pair أو impair، واش les deux nombres غادي يكونوا pair. صافي؟ هاد étudier l'absurde غادي نخليها حتى ندير شي حصه اللي تكونوا فيها حاضرين باش نتلقى الاسئله ديالكم، لان فيها شويه ديال الخدمه وفيها شويه ديال اللوجيك ماتيماتيك اللي خصكم تكونوا حاضرين معايا فيه. Alors d'abord passons l'exercice 5. وقلت باللي لا ديفيرونس ان موان بي في هاد لا كيسيون هادي خصكم الله يعطيكم الرضا تصوبوها لراسكم باش تستافدوا. Alors d'abord passons l'exercice 5. La question c'est déterminer les chiffres x et y pour que le nombre n est écrit sous forme soit divisible par 4 et par 9. يعني يكون مقسوم على 4 و 9 في نفس الوقت. شكون هو هذا العدد؟ n est égal 1 2x 1 2x 3 4 y 6 y6. D'abord x et y ce sont des chiffres يعني غير ارقام، يا اما واحد يا اما جوج. دابا اكس و ايكغيك يقدروا يكونوا صفر ولا واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة ولا ستة ولا سبعة ولا ثمانية ولا تسعود. دي شيفر بشرط أن هذا يكون كيتقبل القسمة على أربعة وعلى تسعود. إذا إلا قلنا كيقبل القسمة على أربعة سيتادير إيكغيك 6 خصو يكون كيساوي 4 مضروب في شي عدد. علاش اسيدي؟ باسكو ان nombre est divisible par 4. Les deux chiffres ديال l'unité au décimal au décime خصو يكون un multiple de 4. اذا شكون هو اللي من المضاعفات 4 ويكون عنده الوحدات 6؟ كاين يا اما 16 يا اما 36 زيد، يا اما 26 سي با بوسيبل، 46 سي با بوسيبل، 56 سي بوسيبل،
66 c'est pas possible. 76 c'est possible. 86 c'est pas possible. 96 c'est possible. دونك باش يكون هاد العدد هذا ديفيزيبل بار 4 الا ما غلطش، يا اما يكون y ايكال 1 ولا 3 ولا 5 ولا 7 ولا 9. ولكن خصنا ندوزو نفيريفيو بلي راه ديفيزيبل بار 9. باش يكون داك لو نومبر اي ديفيزيبل بار 9، الا درنا لهم لا سوم، الا جمعناهم، خصنا يكون العدد ديالهم من مضاعفات 9. صافي. دونك الا درنا 1 plus 2 plus x plus 3 plus 4 plus y plus 6، هذا خصو يكون من مضاعفات 9 باش يكون ديفيزيبل باغ 9. هنا ديفيزيبل باغ 4، هنا ديفيزيبل باغ 9. خصني نحقق جوج ديال لي بروبريتي. الوغ لا جمعت 1 plus 3 c'est 3, 3 plus 3 c'est 6, 6 plus 4 c'est 10, 10 plus 6 c'est 16. 16 plus x plus y، هذا خصو يكون من مضاعفات 9. من كنقول من مضاعفات 9، يا اما يكون 9 صفر ولا 9 ولا 18 ولا 27 ولا صافي. المهم يكون من مضاعفات 9. مزيان. غادي نجربوا الحالات. الحالة الأولى هي يكون x يساوي 1 وحتى y يساوي 1. إلا عوضنا هنا بواحد وهنا بواحد، شنو غتعطينا؟ سي 2. الوغ هاد لا سوم هذا يعطينا 18. دونك فوالا سي جوست. إذا غادي ممكن يكون x تساوي 1 و y تساوي 1. حالة وحدة أخرى، إلا كانت x تساوي 1 و y تساوي 2 مثلا، شنو غتعطيني؟ 3 بلس 3 بلس 16 سي 19. 19 سو ني با ان مولتيبل، إذا ما صالحاش. اي كوم سا خصنا نجربوا جميع الاعداد اللي يمكن لهم يعطيونا اون فالور. الوغ انا غادي نحاول نختصر الموقف. تقدر تكون اكس 8 و ايكغيك 3 صافي، وممكن نقلبوهم حتى لا كانت ايكغيك تساوي 8 و اكس تساوي 3 راه غيكون صح. الوغ لا سوم هنايا غادي يكون 27 صافي. ممكن تكون 5 6 صافي، x تساوي 5 y تساوي 6، حتى هي غادي تعطينا 27. لا سوم يعطينا 27. الوغ سي ان مولتيبل دو 9. اي كوم سا كنجربوا جميع الحالات الممكنه، ومن بعد غنستنتج لي كوبل اللي صالحين سوليسيون لهذا البروبليم هذا. لي كوبل اللي غيكونوا صالحين لهذا البروبليم هذا غادي يكونوا هما، تسمحوا لي غنمسح هنا السبوره ما غتكفينيش، مسح هنا. لي كوبل اللي غادي يكونوا سوليسيون من بعد ما نجرب غادي يكونوا اسيدي هما 1 1 8 3 1 1 بمعنى اكس تساوي 1 و y تساوي 1. 8 3 6 5 6 5 4 7 واخيرا 2 9. سيتادير ممكن نعوض اكس بواحد و y بواحد، او لا اكس ب8 و y بثلاثة وحنا غاديين داكور. وممكن نعوض اكس بجوج و y بنف، ولا نفيرس بطبيعة الحال. حتى لا عوضتي هنايا ب2 وهنا بنف غيكون ملتيبل دو نف، ولكن ما غاديش يكون ملتيبل دو 4. داكشي علاش هادو هما لي كوبل اللي صالحين، خصهم يكونوا صالحين للحالة الأولى والحالة الثانية. دونك فوالا هكا نكون ساليت معكم التصحيحة وليداتي ديال لا بروميير سيري. للاسف كنشوف باللي ما كاينش الحضور، ما نقدرش نشرح الدرس حيت خصني تكونوا حاضرين باش يمكننا نشرحوا الدرس. ان شاء الله بحول الله في الفيديو الجاي غادي ندخلوا في الدرس، غادي نعلمكم ان شاء الله بلا بارتي اللي غادي نشرحوا بحول الله وقوته، وان شاء الله نكملوا في الفيديو الجاي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. صباحكم مبروك والسلام عليكم ورحمة الله.